تستأنف الدراسة عن بعد. في أول إيش كان؟ اشرحي لي المدرسة أستاذة. حلوة دي. أيوة. عد النوم وكذا. لا أبغى أرجع بيت فوق الليل أشبع. الرحمن الرحيم. خدمات لا يكذبون على المسؤولين، يقولون حنا موصل خدمات للقرى والكذاب. طالما يعني طالما قول السؤال تاني. ثاني تحت مع بعض 2 3 4. حمام يا ابراهيم النعام ما رحتش لعب. والله يا استاذ محشور الاستاذ نبيل عيا يطلعني، قسما بالله عيا يطلعني الاستاذ. الآن أنا عشت في سياق، في واقع إنه أنا كأم وكأب أنا لم أعد في حاجة إلى أن يعني أعلم ابني، في طرف ثالث الآن متولي العملية هذه، وعشت هالحياة، ربيت الطفل الأول والثاني والثالث، والآن في يوم وليلة أنا صار عندي حمل منظومة متكاملة، 16 معلم، مدرس رياضة وفصول وسبورات. فجأة الآن أنا توهقت، وكأم ولا كأب أنا مضطر أني أوفر هذا كله. أعتقد أنها تجربة إنسانية الكل بيتعلم منها، الأم، الأبو، طفل، المشرع، يعني الجدة الله يعينها بينحذف عليها العيال، يعني الكل متأثر. دقيقة، أدرسه أنا أحسن من المدرسة. ما عندهم القدرة. لو نسوي على قولتهم دبل كليك، التعليم عن بعد بحاجة إلى بعض الأشياء عشان ينجح. فيه بعض القرى، بعض المناطق مو واصلها النت. حنا لا عندنا نت، ما حطوا عندنا خدمات، ما حطوا عندنا شيء. فالآن عندنا فئة عندهم انترنت وفئة ما عندهم انترنت. بالنسبة للفئة اللي عندهم انترنت برضو ينقسمون إلى فئتين. في فئات الأسرة قادرة أن تشتري جهاز حاسوبي، وفي فئة ما هي قادرة. فالآن هذه فئة برضو راح تكون متأثرة بشكل سلبي. اللي عنده انترنت وعنده جهاز، في ناس يعرفون يستخدموا الكمبيوتر وناس ما يعرفون يستخدموا الكمبيوتر. فهمتوني ولا ما فهمتوني؟ أدخل يلا يسعدك، اكتبي لي اسم بنتك رباعي وفي أي فصل. واضح الكلام؟ أنا بكتب صوتي ليه؟ أنا برسل صوتي ليه؟ أنا لما كتبت لأني أنا عارفة الأغلبية ما بيعرفوا يقرأوا ويكتبوا. عندي انترنت وعندي كمبيوتر وعارف استخدم الكمبيوتر، هل أنا أقدر كطفل أقعد أمام الشاشة لمدة 4 ساعات 6 ساعات 8 ساعات أو 3 ساعات؟ No. فلو تلاحظوا على مدار سلسلة الإمداد هذه، فيه قاعد تطلع فئات مستضعفة أو فئات أقل حظاً مقارنة بالآخرين. يعني أنا أشبه الموضوع بالحصن. أول ما نبدأ في كذا 1000-2000 واحد داخلين المعركة، بعدين في آخر البرنامج يتفلترون ما يبقون إلا الصفوة، وهم اللي يصلون المرحلة النهائية. لكن فيه فلتر أخير الحين، إذا اكتمل الموضوع من جانب الطالب، طيب أنا بقابل مين؟ فكيف نجد معلم جيد؟ هذا هو السؤال المحوري قبل كورونا وبعد كورونا، قبل الدراسة عن بعد وبعد الدراسة عن بعد. يعني لابد أن يصارع لأجل استبقاء ذهن الطالب اللي أمامه، لأنه ممكن ضغطة زر يفتح تاب ثاني ويشغل يوتيوب. وش الشيء اللي راح يفقده الطالب إذا ما راح المدرسة؟ لو اختزلنا مفهوم التعليم في نقل المعلومة من المعلم إلى الطالب، فبيكون جوابي لك إنه يمكن ما خسرنا كثير، معلومة ممكن ننقلها. بس المدرسة بيئة خصبة جدا لصناعة الإنسان من جميع نواحيه، الاجتماعية، العاطفية، النقدية، الفكرية، اللغوية وغيرها، والجسمانية أيضا. فأنت لما تكون في المنزل لوحدك وتنتقل من التفاعل الحي إلى تفاعل عبر الجوال أو عبر الشات، لا شك أنك أنت قاعد تقتل جانب كبير من طبيعة العلاقات الإنسانية. يعني في بعض الأنظمة التعليمية عندهم جلسات أسبوعية، مرشد طلابي مرشد نفسي مع الطلاب، لأجل أنه يتحدثون سوا عن هذا التغيير اللي قاعد يصيرهم.
فيه طبعا جانب آخر، وهنا نجي لدور الأم والأبو صار أهم من أي وقت، لأنه ممكن يملؤون الجانب النفسي والاجتماعي. يعني طبيعي أنه الطفل بيكون متضجر، الطفل بيكون بتشوف أنه نفسية شوي، هو نفسية خلق الفئات العمرية الصغيرة، يعني يمرون تقلبات، فإنه يكونون أكثر صبراً وحلماً مع أطفالهم، لأن فعلاً فترة مختلفة. عادة يفرغون طاقاتهم مع أطفال بعمرهم في المدرسة، يجونك بعد 8 ساعات 9 ساعات منهكين. الآن أنت لا، من صحى من النوم جلس على الكنبة فتح اللابتوب وما تحرك، ففيهم طاقة. فهو بعد نفسي وبعد اجتماعي وأبعاد أخرى أيضا. ما هي احتمالات عودة المدارس إلى العمل بوضعها الطبيعي بعد 7 أسابيع؟ اللقاح من الصعب التنبؤ متى يكون متوفر، متوقع يكون عن هذه السنة. في حالة عدم توفر لقاح فغالبا تمدد الفترة. ما أثر الآن لو فعلا هالشيء صار، وما أثر على الطلاب من ناحية أنه رح يدرسوا سنة كاملة عن بعد بعيد عن المجتمع هذا الدراسي. أن ينشأ نخسر سنة تعليمية كاملة لمجموعة أجيال أطفال 3 4 5 6 سنوات، صف أول ثاني ثالث رابع خامس سادس ابتدائي، كلهم يخسرون سنة كاملة من التعليم. أثرها علينا بعد 10 سنوات من الآن بيكون كبير جدا. التضحية بالسنوات الأولى المبكرة صعبة جدا، لأنه السنة هنا عن سنوات عديدة في المراحل المقبلة، لدرجة أنه قد ترتئي بعض الدول أنه السنوات هذه مهمة بأهمية يعني تمس أمن الدولة، أنه الأطفال هذول إذا خسروا سنة كاملة أو 6 شهور، الجيل كاملا بعد 15 سنة إيش بيكون أثره على المستوى الوطني كبير. فإذا إحنا بنخسر ما يعادل سنة تعليمية، فقدرتنا على التنافس على المستوى العالمي سيتضاءل كثيرا، وهذا الأمر اللي أنا خايف منه. إحنا أصلا في المملكة عندنا فجوة كبيرة تعليمية بيننا وبين الدول الأخرى. الأمن والصحة الوطنية وصحة المواطن مهمة جدا، لكن أيضا أمننا القائم على قدراتنا البشرية مهمة أيضا. فإحنا الآن قاعدين نضحي بشيء دون الآخر. فلا شك أن الموقف حرج، القرار صعب. نرجو الله للجميع السلامة والعافية، وعاما دراسيا موفقا لطلابنا وطالباتنا لبناء جيل يخدم وطنه ويعتز بقيادته. الله لا يحطني مكان وزير التعليم، لكن لابد أن نعطي وزن أكبر بكثير لعملية فقدان جيل أو جيلين لسنة أو سنتين تعليمية، وأثرها الاجتماعي والاقتصادي والأمني. ثاني تحت مع باو 2 3 4 ثاني مد ثاني تحت مع باو 2 3 4